رضت غيري خلي محبس بيتها، اليوم مشتاق القلب ويريدها، عافتني صح بس انا ما عايفها، مو هذا ثالث عيد ما شايفها، اليوم مشتاق القلب ويريدها، يا هو اللي جاي من يم دارها، قبل لا شمك اريد اخبارها، العفت جنة هل الخاطر نارها، خايف راحت له يمسح لونها، خاف ما يقرا الحكي اللي بعيونها، مو مثل خاف يرتل سوالفها، حلفها ترجع يا هوا حلفها. اليوم ما عاجبني كلش حالي، اليوم دقاته بثقل دلالي، خاف هم قالت له كلمة غالي، هالكلمة لي وما تصير الثاني، لو بيها باوع من صدق يلقاني، حلفها ترجع يا هوا حلفها. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.